السلام عليكم طلاب المرحلة الرابعة قسم هندسة الطرق والنقل. محاضرتنا اليوم هي المحاضرة السادسة من محاضرات هندسة النقل العام، وهي تعتبر المحاضرة الأخيرة. Introduction. Regardless of the kind of bus facility, loading area, bus stop, or bus lane being analysis, there are some fundamental components common to each that are required to calculate the facility vehicle and person capacity. يعني سواء اعتمدنا على اللودينج اريا أو الباس ستوب أو الباس لين بالتحليل، لكن هناك أكو مفاهيم أساسية تدخل في حساب الفيكل والبيرسون كاباسيتي. أحد هاي المفاهيم الأساسية هو الدول تايم. الدول تايم هو أكثر فاكتور مهم، عامل مهم يدخل في حساب الكاباسيتي. راح نستعرض هسه كيفية حساب هذا الفاكتور. الدور تايم هو is the amount of time a bus spent while stopped to serve passenger. الدور تايم هو الوقت اللازم لخدمة الركاب للصعود والنزول. When buses operated in mixed traffic and stop interval lane, the reduction in the roadway capacity is directly related to the amount of time the buses stop. عادة عندما الباص يشتغل بأماكن تكون اللي هي ميكس ترافيك ويتوقف في جانب الممر اللي هو دا يتنقل بيه، فبهاي الحالة حيصل عندي نقصان بالرودواي كاباسيتي. هذا النقصان راح يكون له علاقة مباشرة بوقت اللي بالوقت اللي يتم فيه يعني وقوف الباص في هذا المكان المخصص اللي هو الستوب. يعني قد وقت كل ما يزيد وقت الوقوف كل ما راح تقل الرودواي كاباسيتي. It is the time required to serve passenger at the busy door plus the time required to open and close the door. إذا شنو هو الدور تايم؟ هو الوقت اللازم لخدمة الركاب بالباب اللي هي دائما تكون بيزي، اللي هي دائما تستخدم للصعود أو النزول، إضافة إلى الوقت اللي فتح وغلق باب الباص. عادة a value of 2 إلى 5 second for door opening and closing is تستخدم. يعني عادة نفرض قيمة إذا ما عندنا قيمة، أو دائما هي نستخدم إحنا وقت غلق وفتح الباب تقريبا من 2 سكند إلى 5 سكند. دور تايم اللي هو الرمز مالته تي دي سمول، يعني تايم دي اللي هو الدور كان بمجرد in the field. يعني هذا ممكن أحسبه بالواقع، يعني ممكن أني أنزل بالحقل بأي مسار، وأني أقدر أصعد بالباص وأحسب إيش قد راح يستغرق دور تايم في كل ستوب. Field measurement of dwell time is best suited for determining the capacity and level of. إذن الدور تايم ممكن نستخدمه لإيجاد الكاباسيتي والليفل of service لترانزيت رود. في غياب المعلومات، إذا كان ما عندي معلومات، فالدور تايم ممكن أحسبه اعتمادا على فرضيات إنه إذا كانت النقاط الستوب للخط النقل يكون بالمنطقة السي بي دي، فنعتمد 60 سكند للدور تايم في منطقة السي بي دي، أو بالمناطق المراكز اللي هي مركز الترانزيت أو ماجر أونلاين ترانسفير بوينت. إذا كانت نقطة الستوب هي تكون ترانسفير بين 2 روت، فأيضا نعتمد إنه الدور تايم هو 60 سكند. أو بالمناطق الستوب اللي يكون بيها بارك أند رايد، يكون بيها خدمات البارك أند رايد، فأيضا نعتمد الدور تايم 60 سكند. أيضا ممكن نفرض إنه 30 سكند للمايجر ستوب. أيضا إذا كانت على طول الرود أكو نقاط ستوب تكون هي عادة نعتمدها هي مايجر، يعني دائما تستخدم للصعود والنزول، فممكن نفرض إنه 30 سكند للدور تايم. هاي طبعا إذا كان ما عندنا معلومات، والأفضل هو إحنا نقيس دور تايم حقليا. وممكن اعتماد 15 سكند دور تايم بالمناطق اللي هي typical stop، يعني ستوب يعني موجودة لكن مو بيها مثلا major attraction، فيعني عادي ستوب موجودة مو تستخدم، فهي typical stop نستخدم 15 سكند.
المعادلة التالية نستخدمها لحساب الدور تايم هي شنو؟ تي دي هو التايم للدور تايم يساوي الباسنجر اللايتنج في التايم لللايتنج، تايم الوقت اللازم لنزول الركاب، والباسنجر بوردينج عدد الركاب الصاعد في التايم اللي يحتاجوه للصعود، زائد التايم هذا لغلق open and close the door لغلق وفتح باب المركبة. فإذا دور تايم إنها الباسنجر اللي بي كابيتال أي سمول هي اللايتنج باسنجر خلال ساعة البيك أور ديون بيك 15 منت، وهذا الوقت اللي هو اللايتنج تايم هذا سكند لكل بيرسون، يعني كل بيرسون قد يحتاج وقت حتى يصعد أو ينزل نضربه في عدد الركاب يطلع لي وقت الكلي. البيك أور فوليوم estimate of hourly passenger volume are required for the highest volume stop. عادة نحسب ال hourly passenger volume نحسبه لأكثر stop اللي هي يكون بيها high volume. The peak hour factor is used to adjust hourly passenger volume to reflect the 15 minute condition. عادة نستخدم ال peak hour factor حتى نعكس تأثير الظروف ال 15 minute خلال الساعة. فالبيك اور فاكتور يساوي الباسنجر خلال الساعة على 4 في الباسنجر اللي هم خلال ربع ساعة، يعني خلال ربع ساعة ايش قد عندي عدد الباسنجر؟ هي الساعة 4 فكل ربع ايش قد عدد باسنجر؟ هنا الباسنجر الكلي خلال الساعة، هنا الباسنجر أعلى ربع ساعة ايش قد عدد باسنجر نضربه في 4 راح يطلع لي البيك اور فاكتور. طبعا هذا اعتمادا إذا كان الفريكونسي هو 4 باصات بالساعة، يعني هاي المعادلة إذا كان الفريكونسي 4 باصات بالساعة فنستخدم هاي المعادلة، لكن إذا كان عدد الفريكونسي أكثر يعني خلينا نقول مثلا 6 باصات بالساعة، 6 باصات بالساعة، فإذا هي الفريكونسي إذا هنا الوقت حيكون شنو؟ كل 10 دقائق يجي باص، إذا 6 باصات، فبهاي الحالة هنا حتكون هاي 6 وحيكون هنا الباسنجر خلال 10 دقائق وليس خلال 15 دقيقة، ونحسب البيك أو الفاكتور. فهنا يقول الباص operated at frequency longer than 4 باص، إذا كان الفريكونسي أكثر من 4 باصات فإذا الدومينيتر يعني المقام للمعادلات راح يتعدل أوتوماتيكيا مثل ما قلنا هسه قبل شوي حكينا. التيبيكال بيك أور فاكتور رينج from 1.6 إلى 0.95، عادة هاي حدود البيك أور فاكتور للخدمة الترانزيت اللي هي من 0.6 إلى 0.95. boarding and alighting time. Boarding and alighting time for base condition are determined using the values in table 1. عادة نستخدم وقت الصعود وقت النزول اعتمادا على القيم الموجودة بالتيبل 1. Note that if standing are present، standing يعني إذا كان أكو مسموح بالوقوف داخل المركبة، ف 0.5 seconds should be added to the boarding time، فنضيف 0.5 second للوقت اللي موجود بالتيبل. For certain special condition the base value are multiplied by 1.2 or 0.6 and or 0.9 for heavy two-way flow through a single door or double stream door and for low floor bus respectively. يعني إذا كان عندي الحالة heavy two-way flow فنضربه في 1.2، إذا كانت عندي الحالة double stream door نضربه في فاكتور 0.6، أما إذا كانت عندي الحالة low floor bus فنضربه في 0.9. يعني هنا حالات إذا كانت عندي الحالة يعني أنا القيم الموجودة عندي بالتيبل مثل ما يشوفها هنا، هاي القيم إذا كانت عندي الحالة أيضا بالسؤال heavy two way flow فالقيمة اللي نستخرجها من التيبل نضربها في 1.2. أما إذا كانت عندي الحالة الثانية اللي هي double stream door يعني إذا كان عندي هاي الحالة فنضربها في 0.6. أما إذا كانت عندي الباص هو low floor يعني منصة مالتنا ناصية يعني حتى يصعدون بها ركاب فنضربها في 0.9. هذا هو التيبل اللي نستخرج من عنده البوردينج واللايتنج تايم. نلاحظ هنا نوع الباص دا يدخل أما conventional أو articulated أو special single unit حسب نوع الباص، كم عدد الأبواب الموجودة في كل باص، موقع اللوكيشن للباب ومكانها،
فنلاحظ هنا طريقة دفع الأجرة هل هي مسبقة الدفع أو نقديا، وهذا هو الوقت. فإذا وقت اللازم للصعود والنزول يعتمد على شنو؟ يعتمد على طريقة دفع الأجرة، يعتمد على اللوكيشن للدور وين هو، ويعتمد على الباس تايب. فإذا هنا نلاحظ إذا كان النوع الأول الباب بالأمام فحياخد تقريبا 2 سكند للصعود للبوردنج للصعود، وياخد تقريبا 0.7 إلى 2 للنزول. إذا كان الباب بالخلفي فنفس القيم ما راح تتأثر. أما إذا كان عندي عدد الأبواب 2 فهنا القيم تختلف، لأن زادت عدد الأبواب فيقل الدور تايم، يعني شوفوا 1.2 هنا 1 إلى 1.2. هذه القيم اللي خرجت نضربها في هاي الفاكتورات. إذا كان عندي ستاندي نضربها في نزيد 0.5 سكند، نزيد 0.5 سكند إذا كان موجود عندي ستاندي، أو إذا كان عندي مثل قلنا هاي الحالات القيم اللي نستخرجها من التيبل نضربها في هاي القيم الموجودة هنا. wheelchair accessibility adjustment، هنا نيجي نسوي فالتعديل للقيم إذا كان مسموح بوصول الكراسي اللي هي لذوي الاحتياجات الخاصة. All new transit buses in United States are equipped with wheelchair lift or ramps. هنا إذا كل الباصات، طبعا هاي الباصات اللي فقط في أمريكا عادة يكون بها مناطق مخصصة لصعود ذوي الاحتياجات الخاصة، فمن يتم استخدام هكذا نوع، فبهاي الحالة حيزيد عندي الدور تايم. When a lift is in use, the door is blocked from use by other passengers. فبهاي الحالة من راح يتم استخدام الباب للصعود ذوي الاحتياجات، فبهاي الحالة حيتم يعني فقط هذا الشخص اللي هو ذوي الاحتياجات راح يصعد، أما باقي الركاب راح يظلون ينتظرون حتى يصعدون. فبهاي الحالة typical wheelchair lift cycle time are 60 سكند إلى 200 سكند and the ramp used in low floor buses reduce the cycle time to 30 سكند إلى 60 سكند including the time required to secure the wheelchair inside the bus. فإذا هنا يحتاج وقت من 60 إلى 200 سكند حتى يتم صعود هاي الكراسي، وأيضا نحتاج حتى تنغلق الرامب اللي موجودة الرامب الموجودة بالباص، أيضا تحتاج وقت تقريبا 30 إلى 60 سكند. فكل هذا هو وقت إضافي نحتاجه في حالة إذا تم استخدام الويلتشير رامب. فمثل ما نلاحظ هنا في هاي الصورة، مثل ما نشوف هاي هي الرامب المخصصة لصعود الكراسي لذوي الاحتياجات الخاصة. فهاي فترة وقت اللازم للصعود يعني لفتحها أيضا تستغرق 30 إلى 60 سكند، والوقت اللازم لصعود الشخص اللي هو ذوي الاحتياجات أيضا يستغرق تقريبا اللي هو من 60 إلى 200 سكند، وكل هذا وقت إضافي راح يتم استخدامه. The higher cycle time relate to a minority of inexperienced or severely disadvantaged user. When wheelchair user usually use a bus stop to board or alight, the wheelchair lift time should be added to the dwell time. فبهاي الحالة هذا حيسبب لي إزعاج بالنسبة لباقي اليوزر، وعادة هذا الوقت يتم إضافته إلى الوقت اللي هو للدوال تايم. نيجي إذا كان أكو هناك استخدام للبايسيكل adjustment. Sometimes the system provides folding bicycle racks on buses when no bicycles are loaded. The rack typically fold upright against the front of the buses. يعني هناك يكون أماكن مخصصة لوضع البايسكل، مثل ما نشوف هنا يكون أكو رافعة أما مقدمة الباص، هاي اللي تستخدم لوضع البايسكل عند الصعود. When bicycles are loaded, passengers deploy the bicycle rack and load their bicycle into one of the available loading positions, typically 2 are provided. The process تقريبا هاي عملية تقريبا تحتاج من 20 إلى 30 سكند. فمثل ما نلاحظ هنا هاي المكان المخصص لوضع البايسكل، وهذا عادة تقريبا تحتاج وقت من 20 إلى 30 سكند. Coefficient of variation of dwell time.
The effect of variability in path dwell time is reflected by the coefficient of variation. عادة لحساب التغير بالدور تايم فنستخدم معامل اللي هو اسمه معامل التغير اللي هو coefficient of variation. هذا مصطلح ماخذيته بالإحصاء of dwell time which is the standard deviation of dwell time observation divided by the mean. شنو قيمة ال coefficient of variation شو تساوي الستاندرد ديفيجن الانحراف المعياري تقسيم المين المعدل. إذا عندي عدة قيم فد5 قيم أطلع الانحراف المعياري ومن ثم أقسم الانحراف المعياري على معدل هاي القيم راح يطلع لي ال coefficient of variation. On the basis of reported field observation of path dwell time in several US cities, the coefficient of variation of dwell time typically range من 40 إلى 80%. عادة هذا ال coefficient of variation يتغير من 40 عادة إلى 80%. with 60% suggested as an operated value in the absence of field data. عادة يتم استخدام 60% نسبة إذا كانت ماكو هناك بيانات حقلية، ولكن القيمة المقبولة هي عادة من 40 إلى 80%. الclearance time. The clearance time include two components. هو the time for bus to start up and travel its own length while existing a bus stop and for offline stop only. The re-entry delay associated with the wait for safety gap in traffic to allow a bus to pull back into the travel lane. فإذا الكليرنس تايم شنو هو الكليرنس تايم؟ وقت اللي تحتاج المركبة حتى تترك المكان المخصص لها بالستوب. فهذا شنو هو الوقت اللي يتضمن شنو؟ يتضمن الوقت اللي تبدي يصير عندي acceleration تعجيل بالباص تعجيل بالمركبة حتى تبدي تغادر الستوب. هذا هو أكو وقت اللي هو ستارت اب، والترافل اللي هو الوقت اللي تتحرك به حتى تترك المكان اللي هو المخصص بالستوب. تترك المكان اعتمادا على طولها، يعني كل ما كان المركبة طويلة فراح تحتاج وقت أكثر حتى تغادر منطقة الستوب. while existing a bus stop بحيث إنه تخرج من منطقة الباص ستوب and for offline stop only. في حالة إذا كان عندي offline stop فأحتاج أيضا وقت إضافي اللي هو the re-entry delay associated with the wait for safety gap. إذا كانت الستوب offline فبهاي الحالة هحتاج وقت إضافي اللي هو وقت يتعلق ب يعني نعتبره احنا delay لأن يريد يرجع المسار للترافيك الصحيح، فهنا يحتاج جاب مناسب حتى يرجع للمسار للترافيك الصحيح وبالتالي يترك الباص ستوب. Various studies have looked at these factors either singly or together. Research has found that عادة أكو هناك دراسات هاي الدراسات وضحت إنه الباص ستارت أب تايم رينج من 8 إلى 5 سكند. عادة وضحت إنه الباص ستارت أب تايم تقريبا قيمته من 2 إلى 5 سكند. The time for bus to travel its own length after stopping is approximately تقريبا من 5 إلى 10 سكند. تقريبا الوقت اللي يحتاج الباص حتى يترك الباص ستوب تقريبا من 5 إلى 10 سكند اعتمادا على الاكسلريشن واعتمادا على traffic condition. Other research recommend a range of 10 إلى 15 سكند for clearance time. أكو دراسات أخرى اقترحت إنه 10 إلى 15 سكند هي تكون مناسبة للclearance time، يعني تكون مناسبة حتى الباص يترك مكانه. Start up and existing time may be assumed to be 10 سكند. Re-entry delay can be measured in the field or at location where bus re-enter the traffic stream. May be estimated in table 2 on the basis of a traffic volume in the adjacent travel lane. اعتمادا على traffic volume بالtravel lane ممكن احنا نحسب ال re-entry delay اعتمادا على الميكس ترافيك فوليوم ايش قد الترافيك فوليوم، فحنقدر نعرف ايش قد يحتاج جاب او وقت حتى يقدر يدخل للترافيك لين. فهنا نشوف كل ما يزيد عدد المركبات نشوف كل ما يحتاج وقت أكثر حتى يترك مكان الباص ستوب.
If buses must wait for a queue from a signal or from a traffic to clear before they can re-enter the street, or if traffic arrives randomly, value from table 2 should not be used. Instead, re-entry delay should be estimated using the average queue length in vehicle, the saturation flow rate, and the start-up loss time. إذا الباص كان ينتظر بالكيو نتيجة وجود إشارة أو نتيجة وجود الترافيك، before they can re-enter the street أو قبل أن يدخل للستريت، أو before if traffic arrive randomly، أو إنه الترافيك كان يوصل بشكل عشوائي، فالقيم اللي موجودة بالتيبل 2 اللي هي هنا should not be used، يجب أن لا يتم استخدامها. إنما بالمقابل يتم استخدام re-entry delay should be estimated using the average queue length. هنا لازم نجي نحسبها اعتمادا على average queue length واعتمادا على saturation flow rate و start up loss time. يعني إذا كانت عندي الحالة أكو كيو موجود، يعني أكو ازدحام، فهاي القيمة أنا ما أقدر أستخدمها، ما نقدر نستخدمها. هنا هاي القيم نستخدمها فقط إذا كان random arrival vehicle ممكن نستخدم هاي القيم، لكن إذا كانت القيم إذا كان الترافيك عندي كيو نتيجة وجود سيجنال أو نتيجة وجود ترافيك، فأني بدل هذا إنه ممكن أستخدم الري انتري ديلي، أحسب اعتمادا على الافريج كيو لينث واعتمادا على الساتوريشن فلو والستارت اب لوس تايم. failure rate. The probability that a queue of buses will not form behind a bus stop. الفيلر ريت هي احتمالية إنه عدم تكون كيو من الباصات خلف الباص ستوب، يعني إيش قد احتمالية إنه يصير عندي كيو من الباصات، هي هاي الفيلر ريت. كان be derived from basic statistics، راح نقدر نستنتج اعتمادا على إحصائيات اعتمادا على الفاكتورات الإحصائية. مثلا عندي فاكتور ZA اللي هو يمثل لي الاريا under one tile of normal curve، انتو هذا ماخذيه بالإحصاء، beyond the acceptable level of probability that a queue will form at bus stop. عادة هنا اكو typical values لل ZA مثل ما نشوف typical values for various failure rates، هاي موجودة بالتابل 3. A design failure rate should be chosen for use in calculating loading area capacity. هنا حنعتمد على failure rate ايش قد قيمته نستخرج من عنده ZA، أو ZA عندي قيمتها واستخرج نسبة failure rate، فهاي القيمة استخدمها بحساب loading area capacity. Higher design failure rate increase bus stop capacity at the expense of schedule reliability. فعادة الكباسيتي تحدث بالظروف الاعتيادية هي 25% بالفيلير ريت عادة. القيم المقترحة للZA هي كالتالي. في حالة إذا CBD stop، إذا عندي الستوب بالCBD فالZA طبعا تحفظوها القيم. الZA value هي 1.44 إلى 1.04 should be used. They result in a probability of 7.5 إلى 15% respectively that Q will develop. بينما outlying stop، بينما stop الأخرى حتكون قيمة ZA 1.96 should be provided whether possible, especially when bus must pull into stop from the travel lane. 1.96 إذا نسبة failure rate هي 2.5%. Passenger load are the number of passenger a single transit vehicle. طبعا هاي حكيناه سابقا، قلنا شنو passenger load وشون نقيسه. The occupancy of the vehicle is typically related to the number of seats expressed as load factor. وحكينا شنو هو اللود فاكتور، وقلنا اللود فاكتور إذا كان 1 فإذا كل المقاعد هي مشغولة. The importance of vehicle loading vary by the type of transit service. In general, bus transit provide load factor. عادة وكالات النقل تقدم لود فاكتور أقل من 1 for long distance commuter trip للرحلات تكون طويلة and high speed mixed traffic operation. Inner city service can approach load factor of 1.5 إلى 2. عادة الرحلات اللي هي تكون داخل المدينة عادة تكون load factor من 1.5 إلى 2.
cash load typically load up above 150% of seating capacity, subject standee and other passengers to unreasonable discomfort. الكاش لود شنو نعرف تعريف الكاش لود؟ هو في حالة إذا كان عندي اللود كان 150% من السيتنج كاباسيتي، يعني صار عندي 150% أكثر استيعابية من السيتنج كاباسيتي، وكان هناك مسموح أيضا وقوف موجود، فبهذه الحالة حيكون الديسكمفورت هو unreasonable غير معقول. Such load are unacceptable to passenger. عادة هذا يكون غير مقبول بالنسبة للركاب. Crash load prevents circulation of passenger at intermediate stop. هذا راح يمنع من حركة أو يعيق حركة الركاب في داخل المركبة للصعود أو النزول. Induce delay and reduce vehicle capacity. Although a crash loading presents the theoretically offered capacity, it cannot be sustained on every path for any given period, and it exceeds the maximum utilized capacity. Therefore, crash load should not be used for transit capacity calculation. عادة أنا هذا ما استخدمه لحساب الكاش لود، لا يمكن استخدامه لحساب transit capacity calculation. Design guidelines for seat and passenger area in transit vehicle are based on human factor. For buses, comfortable loading for design should provide at least 0.5 متر مربع. تحفظون الأرقام هاي المساحة المخصصة للجلوس الركاب اللي هي عادة 0.5 متر مربع لكل passenger. And maximum scheduled load should provide minimum of 0.4 متر مربع per person when relatively short trip allows standing. هنا إذا كان short trip وأيضا مسموح بالوقوف فنستخدم 0.4 متر مربع. The skip stop operation. When buses stop at every curbside bus stop in online loading area engagement, use of adjacent lane become necessary only to pass obstruction in the curb lane. إذا عادة الباصات تتوقف في كل يعني عند كل باص ستوب موجودة على جانب الرصيف إن online في حال إذا كان ترتيبه online loading area، فاستخدام الممر الإضافي الجانبي ممكن يكون ضروري حتى يتجاوز الأوبستراكشن اللي موجودة بالجانب الرصيف. The ability to separate out stop alternating route stop pattern along an urban street can substantially improve bus speed and capacity. فإذا إنه أني أعمل على تشتيت الستوب أو تغيير توزيع أشكال alternating route stop pattern، أنه أغير من مسار الستوب على طول الأربن ستريت ممكن إنه يحسن من السرعة والكباسيتي. قلنا سكيب ستوب أوبريشن إنه هم مجموعة من الباصات تخرج يعني تشتغل سوية، راح تعمل إنه ما تتوقف في ستوب معينة، وبالتالي ما راح تتوقف في ستوب معينة، راح تزيد من سرعة الباص تزيد من الكاباسيتي، لكن هو يكون له تأثير على الباسنجر إنه ما حيكون لهم ربما يعني اللي خصوصا للركاب الجدد إنه ما حتكون بالنسبة لهم العملية غير واضحة. Many large transit systems have instituted 2 or 3 block stop patterns for bus stop along urban street. This block skipping pattern allows for a faster trip through section and reduce the number of buses stopping at each bus stop. مثل ما حكينا سابقا نفس الشيء، قلنا هم حيخرجون على شكل بلاتون من الباصات، راح تتوقف بأماكن ستوب معينة وما تتوقف في أماكن ستوب. فهذا this block skipping pattern، هذا النوع اللي هو skipping pattern راح ينطيني رحلة أسرع along the section، ويقلل لي من عدد الباصات اللي تتوقف في الباص ستوب، وبالتالي يزيد لي من السرعة والكاباسيتي. Determining loading area capacity. سنجي شلون نحسب loading area capacity. The maximum number of passes per loading area per hour. عادة هذا هو المصطلح اللي P capital P small is given by equation 4. شلون راح نجي نحسب عدد الأقصى عدد من الباصات ممكن أن تستوعبها loading area خلال الساعة. شو يساوي؟
تساوي 3600 في الجرين إلى السايكل، هاي الجرين effective جرين إلى السايكل. التي سي اللي هو الكليرنس تايم زائد الجي إلى السي سايكل تايم في تي كليرنس زائد زد أي هذا قلنا ناخذه اللي هو نسبة الفيلير ريت في السي في اللي هو الكوفيشنت اوف فايريشن للدور تايم والتي دي اللي هو average الدور تايم. هاي تحفظوها المعادلة عن طريق نستخدمها نقدر نستخرج ال number of passes per loading area. هنا نشوف انه ال effective green time per signal عادة ناخذه واحد إذا كانت الستوب هي مو موجودة بالتقاطع. إذا كانت الستوب مو موجودة بالتقاطع فنستخدم القيمة هي واحد. Determining bus stop capacity as shown in table 4. Increasing the number of linear loading area at bus stop has an ever decreasing effect on capacity as the number of loading area increase. Doubling the number of linear loading area at bus stop does not doubling capacity because the linear loading area of multiple per stop typically are not used equally. طبعا حكيناه سابقا إنه كل ما نزيد عدد اللودينج اريا مو بالشرط هذا إنه راح يزيد لي كاباسيتي، لأن بهاي الحالة راح تزيد عندي مسافة المشي لللودينج اريا، فبالتالي يزيد الدور تايم، يزيد الدور تايم راح تقل عندي كاباسيتي، وأيضا يكون هناك ماكو توزيع عادل لاستخدام هاي اللودينج اريا، يعني اكو لودينج اريا ما راح يتم استخدامها وبالتالي راح يكون تقل الكاباسيتي. مثلا اكو باص وقف في اللودينج اريا رقم 1 واكو باص وقف في اللودينج اريا رقم 3، بالوسط اللودينج اريا ما استخدمت فما راح يتم استخدامها من قبل الباص الآخر، لأن صار اكو عدم توزيع باستخدام اللودينج اريا. When more than 3 loading area are required, southward, pull through or other non-linear design should be considered. وهاي قلنا إذا كان أكثر من 3 loading area موجودة فنستخدم southward أو pull through أو non-linear design. The vehicle capacity of bus stop in passes per hour نشوفها بالمعادلة رقم 5. بالمعادلة رقم 5 ينطيني ال vehicle capacity بالباس stop. مثل ما نشوف هسه هذا التيبل 4 نشوف هنا هاي عندي online loading area وهاي offline loading area. هنا اللودينج area رقم 1 2 3. هنا number of cumulative effective loading area. نشوف كل ما يزيد اللودينج area كل ما الافشنسي كفاءة تقل، وكذلك الحال بالنسبة للأوفلاين نفس الشيء. نيجي هنا هاي قيمة الباس كاباسيتي بالستوب راح تساوي number of effective loading area، راح نضرب عدد اللودينج اريا بالباس كاباسيتي لللودينج اريا. يعني طلعت هاي الباس كاباسيتي اللودينج اريا طلعتها من المعادلة السابقة اللي هي رقم 4. هاي ايش طلعت لي؟ هاي عدد الباصات اللي ممكن اللودينج اريا وحدة تستوعب، نضربها في عدد اللودينج اريا كلها اللي موجودة بالباس ستوب. شو راح يطلع لي؟ راح يطلع لي عدد الباصات اللي ممكن الباس ستوب انه تستوعبها، يطلع لي الفيكل كاباسيتي بالباس ستوب. راح ناخذ مثال يوضح لي مثال بسيط يوضح لي طريقة شلون نحسب الدور تايم، شلون نحسب ماكسيمم ستوب او كريتيكال ستوب. فعندي هذا الاكزامبل مثل ما نشوف السيتويشن او الوضع الحالي شنو هو، انه عندي اكسبريس روت طريق سريع او مسار سريع is planned along an arterial from suburb to the CBD. هنا عندي طريق باص عندي يشتغل من السبارب الى منطقة CBD ب10 توقفات 10 ستوب including one at the transit center midway. اكو عندي ستوب وحدة موجودة عند الترانزيت سنتر ميدواي اللي هي رقم 5. The route will operate in mixed traffic in the CBD. يقول لي المسار او هذا الباص يشتغل بالميكس ترافيك بمنطقة السي بي دي من الستوب 7 إلى ستوب 10، وده يشتغل بالميكس ترافيك بمنطقة السي بي دي. يعني أنا عندي المسار روت، يعني فلنفرض إنه عندي هذا المسار اللي هو ده يبدي خلينا نقول من السب ألف إلى منطقة السي بي دي. فعندي النقاط اللي هي نقطة عندي النقطة 5. النقطة 5 هي تمثل لي ترانزيت سنتر. النقطة 5 تمثل لي ترانزيت سنتر. خلينا نقول فرضا إنه تمثل لي ترانزيت سنتر.
طبعا هذا الخط مو يعني نفس الخط، بس أنا دا أنطي بصورة يعني حتى تقريبية تفهمون. وعندي النقاط اللي هي الباس ستوب عندي من 7 إلى 10 هي تشتغل بالميكس ترافيك، يعني عندي هاي النقاط اللي هي من 6 7 8 9 هذني دا يشتغلون بمنطقة اللي هي CBD ميكس ترافيك، أيضا يكون الترافيك ميكس ترافيك. هسه السؤال شنو هو؟ يقول لي what were the average dwell time be at the 10 stop and how might they affect how the route is developed. يقول ايش قد يحسب الدول تايم لهاي ال10 ستوب وايش قد راح يأثر لي على الروت. طبعا نجي هنا الروت اكو هذا الباص عادة هو استيعابيته 42 مقعد، هذا الباص استيعابيته 42 مقعد. exact fare is required on boarding، يحتاج انه هو يدفع اجرة قبل انه يصعد، يعني من يصعد. the door opening and closing هو 4 سكند، فتح الابواب وغلقها تقريبا 4 سكند. all passenger board through the front door and alight through the back door، عادة كل الركاب يصعدون من خلال الباب الأمامية وينزلون من خلال الباب الخلفية. A transit agency has estimated potential ridership for the route and to predict the following average number of boarding and alighting passenger per stop. من خلال مسح تبين انه هاي عندي الباس ستوب من 1 ل10، هنا عندي اللايتنج باسنجر عدد الركاب النازل في كل ستوب شقد، وهنا البوردنج باسنجر اللي هو عدد الركاب الصاعد في كل ستوب شقد. يعني عندي الستوب رقم 1 مثلا هنا هو بدا الباص يشتغل فماكو نزول كلها دا صعد عندي 20 راكب. من وصلنا للنقطة 2 أيضا هنا هي بداية الأوريجين، يعني بداية الأوريجين للباص، فما راح يكون عندي نزول هواي أكثر شي يكون صعود. فوصلنا للنقطة 2 راح يكون عندي صعود 16 راكب. من وصلنا للنقطة 3 هنا بدأ عندي صار نزول طفيف قليل 3 تقريبا وصعدوا 11. من وصلنا لنقطة 4 نزلوا 2 صعدوا 12 وهكذا. هسه يقول لي السؤال فرضي انه 3 سكند بوردنج تايم بير باسنجر، يقول فرضي 3 وقت الصعود بالنسبة للباسنجر، وفي حالة إذا اكو وقوف بالباص راح يكون 3.5 وقت الصعود. إذا كان الباص ممتلئ واكو يعني واقفين بيه فحيكون وقت الصعود بهاي الحالة حيستغرق 3.5. يقول فرضي assume 2 سكند alighting time بير باسنجر، ويقول لي فرضي 2 سكند وقت النزول للباسنجر. هسه إذا أريد أطلع الدور تايم شلون أحسبه؟ أول شي حتى أجي أحسب، أول شي لازم أجي أحسب الوقت اللازم اللي نحتاجه في وقت الصعود والوقت اللازم اللي نحتاجه في وقت النزول. نجي هسه أول شي لازم أجي أطلع الأون بورد. شنو الأون بورد؟ الأون بورد يعني عدد الركاب اللي موجودين بالباص، عدد الركاب اللي موجودين بالباص. إذا نجي هنا هذا التيبل مثل ما نشوفه الستوب نمبر، هاي عدد يعني كم عندي ستوب اللي هن 10. نجي هنا هذا هو الدور تايم حسبه. هسه لازم اني اجي اطلع الاون بورد. الاون بورد شنو هو الاون بورد؟ هو قلنا عدد الركاب اللي موجودين بالمركبة. يعني هنا اذا نجي للستوب رقم 1 ايش قد الاون بورد؟ الاون بورد هو 20، يعني عندي 20 راكب صعد بالمركبة، فإذا عندي 20 راكب موجود بالباص. إذا نجي للنقطة 2، النقطة 2 عندي 16 راكب صعد بالباص، فهم كانوا 20 موجودين بالباص وصعدوا 16. ايش صاروا هسه؟ صاروا 36 شخص موجود بالباص. فننزل هنا عندي الستوب 2، ننزل هنا طبعا هنا نضيف المفروض. فنيجي هنا نحسب هسه الاون بورد. عندي هنا مثل ما قلنا بالنقطة ستوب رقم 1 عندي 20 راكب صعد، فإذا الاون بورد ايش قد؟ هو 20. نيجي للنقطة 2 عندي 16 راكب صعد، هم كانوا 20 وجوا صعدوا 16. ايش قد صار الاون بورد؟ صار 36. للنقطة رقم 3 عندي 3 نزلوا و11 صعدوا، هم كانوا 36. 36 ناقص 3، إذا ايش قد بقى بالباص موجودين؟ 33 وصعدوا 11، إذا ايش قد صاروا؟ 44. 36
ناقص النازل 33. 33 زائد 11 حيصير 44. أنا ليش الغرض داير أطلع الأون بورد؟ لأن داير أشوف الأماكن الستوب اللي يكون بيها عندي دا يصير وقوف ستاندي. من يصير عندي وقوف ستاندي فلازم أستخدم الوقت شقد 3.5 بحساب الدور تايم. فهنا نلاحظ إنه استيعابية المركبة هي شقد 42. 42 وأنا عندي النقطة ستوب 3. نلاحظ إنه الأون بورد شقد موجودين عدد الركاب بالباص صاروا 44. إذا عندي 2 شخصين واقف. فبهاي الحالة هنا أكو لازم أستخدم هذا هو الدور تايم. لازم أستخدم هذا التايم. نجي للنقطة ستوب 4. ستوب 4 عندي 44 اون بورد، 44 راكب بالمركبة. نزلوا 2 ايش قد بقوا 42. 42 وصعدوا 12. إذا ايش قد حيصير؟ تصير 54. إذا 54 أيضا هو فوق الكاباسيتي، فوق 42. أيضا بهاي الحالة لازم أستخدم 3.5. نرجع للنقطة رقم 5. النقطة رقم 5 الستوب بالنقطة رقم 5. عندي الأون بورد هو 54 ناقص 14. إيش قد حيصل عندي؟ إذا حيصل عندي 40 شخص موجود بالباص. صعدوا 16 زائد 16 إيش قد حيصيرون؟ حيصيرون 56 موجودين بالباص. إذا لحد الآن أنا أكو كله هو أوفر كاباسيتي. نجي للنقطة 6. النقطة 56 نزلوا 6 بقوا 50. صعدوا 8 إذا 58. إذا 58 هنا أيضا أوفر كاباسيتي. يجي للنقطة 7. النقطة 7 عندي نزلوا 16. إذا إيش قد عندي صاروا؟ نزلوا 16 إيش قد عندي بقى 42. 42 وصعدوا 2 ركاب إذا 44. نيجي للنقطة رقم 8. 44 نزلوا 19 إيش قد صاروا؟ 25 وصعد 1 إيش قد صاروا 26. إذا هنا هو under capacity اللي هي 42. هنا بهاي الحالة حرجع أستخدم 3 سكند. هسه نيجي شلون نحسب الدور تايم. راح نيجي هسه عندي النقطة ستوب رقم 1. عندي بوردينج تايم، عدد الباسنجر عندي بوردينج باسنجر 20. البوردينج تايم ايش قد؟ هو 3 سكند. وبما انه الاون بورد هو اقل من 42 اذا حستخدم التايم 3. 3 في 20 شو حيصير؟ حيصير عندي 60 زائد وقت اللازم لفتح وغلق الباب اللي هو 4. 60 زائد 4 شو يساوي 64. هاي النقطة ستوب رقم 1. نيجي لستوب رقم 2. عندي البوردينج 16 بما انه الاون بورد هو 36 اقل من 42 اذا استخدم الوقت التايم 3. اذا 16 في 3 48 زائد 4 حيطلع عندي 52. هذا الدور تايم بالستوب 2. بالنقطة رقم ستوب 3 بما انه عندي 44 هو اكثر من 42 الاون بورد اكثر من 42 لكن بما انه يعني فقط بشخصين يعني اكثر فممكن انه نهمل التايم 3.5 يعني ما نستخدم 3.5 لان هم شخصين فممكن انه يصعدون بسهولة فنستخدم التايم 3. فهنا بهاي الحالة اللي حيحكمني منه هو اني عندي عدد هنا اللايتنج 3 وعدد البوردينج 11 فيا واللي يحتاج وقت اكثر حتى يصعد او ينزل منه هو البوردينج هو راح يحتاج اكثر لان عندي باسنجر اكثر فنستخدم البوردينج 11 في 3 حيكون 33 زائد 4 حيصير 37. فاذا بالنقطة 3 حيكون الدور تايم يساوي 37.
أجي على النقطة رقم 4. النقطة رقم 4 الستوب رقم 4 عندي الأون بورد هو 54. 54 أكبر من 42، فبهاي الحالة حستخدم الوقت 53 3.5. ياهو اللي راح يحتاج وقت أطول أكثر حتى ينزل أو يصعد البوردينج لو اللايتنج هو البوردينج، فإذا نستخدم البوردينج بالحساب. 12 في 3.5 راح تساوي 42. 42 زائد 4 راح يساوي 46، فإذا بالنقطة رقم 4 راح يساوي بالنقطة رقم 4 راح يساوي 46، وهكذا. هسه باقي الحسابات تحسبوها انتم مثل ما يعني تقريبا نفس البروسيجر تحسبوها. نجي هنا الخطوات الأولى، نلاحظ هنا هاي الخطوات الأولى يقول لي أول شي لازم أجي نحسب الأون بورد، فمنلاحظ هنا ايش يقول there will be more than 42 passenger on the bus when it arrives stop 4 إلى stop 7. يقول يعني من stop 4 إلى stop 7 يكون أكثر من 42، مثل ما نشوف هنا، مثل ما نشوف عندي 54 56 58 44، هاي أكثر من 42. The last passenger to board at stop 3 will encounter single standby but this can be neglected. يقول لك بالنقطة stop 3 أكو حيكون عندي وقوف، لكن هو يعني لأن السيارة فارغة فممكن إنه هو يصعد بسهولة، فإحنا نهمل هذا الشيء. بالنقطة الثانية calculate the boarding time، راح نجي هسه نحسب البوردينج تايم. The boarding time is the number of boarding passenger time 3 أو 3.5 depending on whether standby أو present. راح نجي نحسبها اعتمادا على الوقت 3 أو 3.5 في نضربه في عدد الباسنجر، ونحسب alighting time. The alighting time is the number of alighting passenger time نضربه اللي هو 2 نضربه في عدد الباسنجر، ونحسب الدور تايم. الدور تايم هو شنو؟ هو ياهو أكبر وقت اللايتنج تايم لو البوردينج تايم هو اللي نستخدمه واللي نعتبره الدور تايم، إضافة إلى 4 سكند اللي هي وقت فتح الباب وغلق الباب. فإذا الدور تايم is the larger of the boarding. الدور time is the larger of the boarding and alighting time at each stop plus 4 second door opening and closing time. يعني أنا هنا ما حسبت البوردينج والalighting time مباشرة من عندي، يعني دا لاحظ هنا من الأرقام يعني راح أعرف إيش قد ياهو اللي هو أكثر وقت يحتاجه، مباشرة حسبته بالدور تايم. نجي هسه الملاحظات. يقول boarding time at stop من 1 إلى 7 and alighting time govern at stop من 8 إلى 10. يقول لك من الستوب من 1 إلى 7، الستوب من 1 إلى 7 عادة الدور تايم يتم اعتمادا حسابه على البوردينج تايم لأن يصير عندي صعود أكثر، لكن الستوب من 8 إلى 10 الدور تايم يتم حسابه اعتمادا على اللايتنج تايم، لأن اللايتنج بهاي الحالة صار أكثر لأن صار عندي عدد باسنجر أكثر. Because of the long door time at stop من 1 إلى 5 in sub-urban portion of the corridor offline stop pull-up should be considered. يقول لك لأن أكو door time long door time من 1 إلى 5. مثلا نجي هنا من 1 إلى 5 من 1 إلى 5 نلاحظ هنا عندي دور تايم عالي من 64 52 67، يعني عندي دور تايم عالي أعلى من هنا. فيقول لك الريكومنديشن الاقتراح شنو هو؟ إنه إحنا ننشئ أوفلاين ستوب في هاي المواقع حتى نتجنب إعاقة للترافيك، يعني نتجنب تأخير للترافيك اللي موجود باللين أو الترافيك الموجود بالكوريدور. فحتى نتجنب التأخير اللي راح يصل على الترافيك فنحاول إنه هاي الستوب نشتغلها أوفلاين ستوب أو pull out stop. At the same time, to minimize delay to the express buses re-entering the arterial transit priority treatment such as the queue jump. يقول لك أيضا في وقت آخر حتى نقلل من الديلي للإكسبريس باص لأن هو يعني باص سريع، فحتى نقلل من التأخيرات عن طريق إنه يرجع يدخل للترافيك اعتيادي، لأن يحتاج هنا re-entering، يعني من سوينا offline يحتاج re-entering.
فهنا راح نجي نشتغل ترانزيت برايورتي تريتمنت، نشتغل ترانزيت برايورتي اللي هي الكيو جامب حتى انه بساعة يعني يقل عندي الديلي. The door time at stop 5 required to sell passenger movement is 60 second. يقول الدور تايم بالنقطة 5، الدور تايم بالنقطة 5 هو تقريبا 60 سكند. However, this stop is located at transfer center. يقول لك هاي النقطة، هاي الستوب هي موجودة في مركز تنقل، يعني مركز تنقل اللي هو من باص إلى باص. Buses will likely need to occupy the berth for a long period of time to allow for connection between routes. فإذا نقول لك هنا في الأماكن اللي هي ترانسفير سنتر احنا نحتاج وقت أكثر، يعني نحتاج وقت أكثر لوقوف الباص حتى يصير تنقلات للباسنجر من وود إلى آخر. فإذا يحتاج إنه هو يشغل البيرث أكثر لأطول وقت ممكن حتى يصير عندي connection between routes. This extra berth occupancy time need to be accounted for the inside transfer center. فهذا الوقت اللي أحتاجه أنا لازم أخذه بنظر الاعتبار عند تحديد السايزنج transfer center، عند تحديد حجم الترانسفير سنتر. Having standing on board a long distance express bus is not desirable. يقول لك أكو ملاحظة أخرى إنه نلاحظ إنه هذا الباص السريع هو يستخدم لمسافة طويلة وعادة يكون باستخدام الوجود الستاند يعني مع الوقوف، وهذا يكون غير محبذ لأن حيقلل لي من جودة الخدمة. فبالتالي إنه يقول إنه نزيد اقتراح إنه نزيد increase service frequency، أزيد من service frequency حتى بالتالي إنه كل ركاب يحصل على مقعد عند صعود المركبة. وأتمنى يكون المثال واضح، وراح أعطيكم homework تحلون اعتمادا على هذا المثال.